اليوم نريد نلعب ال Division يا جماعة. oh my god يا جماعة، اوبو يا جماعة، مستحيل هاي الرمية. يا دي ماريا، دي ماريا، دي ماريا، دي ماريا، الحارس ما موجود. السلام عليكم، شكم شباب، شو اخباركم؟ اليوم جات لكم فيديو جديد وموضوع جديد. موضوعنا اليوم هو PES Mobile، واليوم نريد نلعب ال Division يا جماعة. وتخيلوا ان انا بال Division 9 يا جماعة. oh my god، يعني انا الترتيب التاسع كافضل لاعب PES Mobile. لازم نوصل لل Division 1. فيا جماعة وصلونا اكبر عدد من اللايكات وخلونا ندخل 2000 باسرع وقت. طبعا يا جماعة هذا ميسي وما طورت عدل، فاريد ارجع التطويره مالته. شلون يا جماعة؟ اريد ارجعه 89 حتى اطوره من جديد. عرفت شلون اطوره، بس شلون ارجع تطويرته ما ادري. يلا يا جماعة نبدا بال game الاول. عفوا، الثاني نشره بال Division. والله العظيم oh my god. طبعا جان واحد فرنسي. okay، فرنسا. خلينا نشوف التشكيلة مالته، بلكت الله تطلع تشكيله زينة. oh my god يا جماعه، تشكيله المنتخب العراقي. oh my god، مستحيل هذا عراقي يا جماعة. المشكلة انه انا مخلي الشعار مال نادي القوة الجوية. okay يا جماعة، لحظة، مال نادي القوة الجوية. فهذا راح تكون مباراة ممتعة جدا جدا جدا. oh my god، راح نشبع اهداف المباراة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله، عدة تشكيلة. هذا يا هو، والله العظيم ايمن حسين الان. ايمن حسين طبعا يا جماعة سوى كوارث بالفيديو مالته. okay. هذا جماعة عرفت شنو سالفته. هذا محترف، بس اعتقد مسوي فيديو باليوتيوب، وجزء يطلع يوتيوبر وجزء لا. مسوي تحدي انه شنو، انه يلعب بتشكيلة المنتخب العراقي. انت مسوي خلي الشعار مال المنتخب العراقي. ف okay جماعة، هو عود مسوي نفسه عود محترف وجاي يريد شو اسمه، فانا راح اعلمه على الاحتراف كله. okay، اعتقد انه عنده تقطيع شوي باللعبة. الان من هو هذا اللاعب؟ اعذروني، هذا فولر يا جماعة، فولر اللي قوته 88 عندي. ما يخلونه يدخل حكيمي من ورا فولر. ليش؟ لان قوته 88، يعني اقوى من حكيمي. يعني الدفاع مالته اعتقد جاي يعلق. okay، الدفاع مالته شنو؟ كله تسعينات. okay، ثواني ثواني ثواني، علق النت يا جماعة، علق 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 علق. oh my god يا جماعة، اوبو يا جماعة، مستحيل هاي الرمية من مين ومن من ومن ومن. oh my god، على عباس احد افضل اللاعبين اللي انا افضلهم المنتخب العراقي. ممتاز ممتاز يا جماعة، الاداء حلو، يعني المباراة كلش حلوة صراحة. غير على التنفيذ جاستن ميرام، الله جاستن ميرام اللي حاليا ما جاي يلعب. okay، لا يا جماعة، تمريرة كلش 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 يعني مو زينة حاليا عند الحارس. okay، بلكت الله يهجم. اللاعب. okay، سوما الياباني، سوما الياباني يا جماعة. انا اعتمد على سوما بشنو؟ لا لا، طالت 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 طالت، مستحيل يا جماعة. حماد احمد، حماد احمد، حماد احمد، حماد احمد، حماد احمد. شوف، لا اعرف لاعبين اكثر مما اعرف لاعبيني. oh my god، يا هو هسه هذا سوما الياباني، سوما الياباني، هجمة هجمة هجمة، لامبرت، فيلر فولر فولر. okay، هجم يا جماعة، ما جاي اركز، ما اعرف احكي يا جماعة. سوما الياباني، سوما الياباني يا جماعة، سوما الياباني عنده مشكلة بس يريد يطلع، لا يراوغ ولا هاي. نطرح هذا وعلى تكتيكنا اللي دائما نلعب بيه. okay، من حسين يعطيه له حمادي احمد، حمادي احمد، حمادي احمد، ولكن كانت تمريرة كلش يعني مو قوية. okay، فولر فولر، سوما الياباني، سوما الياباني، سوما الياباني، دائما اقول سوما الياباني العراقي طبعا. كيليان مبابي، كيليان مبابي، كيليان مبابي، علقت علقت ورب الكعبة، علقت علقت. كيليان مبابي استغلها استغلها يا جماعة، علق هو من علق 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 يا جماعة، ما اعرف شلون اخذ طوبة. إيه، الله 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 الله، مستحيل يا جماعة، قولت قولت الجول الاول كان من نصيب الله. oh my god يا جماعة، استغلت فرصة تعليقي، يعني اذا جاي تشوفوا الفيديو ف انا اسف، انا اسف، بس يا جماعة، صوته ليش علق النت مالته مو زين؟ ليش يلعب، ليش يلعب PES؟ ها؟ okay، كرة عند امجد عطوان الطاهلي. okay، على عباس، طلعت على عباس. oh my god يا جماعة، احاول اطلع لكم لقطات زينة. okay. oh my god، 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 والله العظيم مراوغ اسطوري، مستحيل، ضاعت، شلون ضاعت؟ oh my god. رسميا انتهى الشوط الاول بنتيجة تقدم بهدف على لا شيء. okay، الهدف اجى عن طريق فرصة خطيرة لي، يعني مو فرصة، يعني علق هو ونبغى نستغل فرصة ونبغى جول ثاني. okay، تبدا المباراة وبالشوط الثاني مباراة جدا راح تكون حلوة. فلل فلل فلل، دي ماريا دي ماريا دي ماريا دي ماريا دي ماريا دي ماريا دي ماريا، الحارس ما موجود، مستحيل. oh my god يا جماعة، الجول الثاني مستحيل والله العظيم. لو شايته قبل من دي ماريا الجول كانت جول يا جماعة، جول اسطوري. oh my god، لاحظ لاحظ الحارس كان طلع على هذا، عنده مشكلة يدوس شلون اقول، دوس هاي مال الشوطة يظهر ضاغط عليها فالحارس يهجم. هاي انا هم كنت اعاني من هاي المشكلة، بس شنو يعني راحت من عندي. رسميا خلصت المهمة وقولت اثنين، هو يريد من عنده بس اثنين، فقولت اثنين ونهيت المباراة الأسطورية. يا جماعة تقييمي 4 من 10، لازم أوصل 10 من 10 حتى ابتدي يتنازل ال division. فيا شباب، نوصل لنهاية الفيديو. بعد نهاية إن شاء الله كل فيديو نقول لكم مع السلامة.